وانا في الترام زي ما انا اتعرفت بزوجتي واهل زوجتي، ناس جمال وطيبين جدا جدا، ودي من المواقف اللي الانسان ما يقدرش ينساها في حياته كلها. ان انا اشكر الترام ان هو عرفني بزوجتي وربنا كرمني باولاد. سان ستيفانو بس لحد سان ستيفانو. كنا بنركب بقى الترام طبعا عشان تتمشى، تخرج تتفسح. تقول لك انا ما برتاحش غير في الترام، ان انا اركب اتمشى اتفسح. في ناس تقول لك لا انا بزهق من الترام، زوجتي تقول لي لا انا عايز اركب. طبعا انا طول النهار في الترام، هي مصممه عايزه تركب الترام وتتمشى وتتفسح في الترام، فلازم غصب عننا نسمع كلامها عشان نراضيها طبعا، لان انا ساكن في منطقه اللي هي منطقه المعموره، البلد جنب ابو قير على طول. فطبعا عشان هناك مفيش ترام، مفيش غير القطر. فطبعا انا وظيفتي في مصطفى كامل. هي كانت تيجي مثلا يوم هي والولاد تخرج ولا حاجه، تقول لي عايزين نركبوا الترام نتفسح شويه معاك. طبعا ده بيكون من دواعي سروري جدا، الحمد لله ان هي جنب مني وما بتبقاش بعيده عني. بس في موقف لازم يكون مؤثر فيكي بالنسبه الصعوبه بتاعته، اللي هو موقف حصل معايا من بعد ما تعينت مثلا بسنه كده او بسنتين. يعني رحمه الله عليه، حاج كبير كان بيمر من الطريق، هو سنه كبير ومش عارف السكه ولا السلك والترام معدي، فخبط في تاني عربيه في الترماي. وطبعا يعني الحمد لله، يعني احنا الناس اللي دربتنا وعلمتنا قالت لك خلي بالك حتى تعدي مزنقه، تعدي اشاره برضو تتابع، ما تسيبش بيبانك، ما تسيبش مراياتك. وهو معدي كان رايح يجيب علاجه او شيء من هذا القبيل، دخل في الترماي من تاني عربيه، مش اول عربيه. مثلا كنت سايق العربيه الكبيره اللي هي 3 وحدات ورا بعض، فخبط فيها. وده من الحاجات اللي مألماني حتى وقتنا هذا، الكلام ده يعتبر بقاله مثلا 15 سنه. الترام بقى جزء من اسكندريه، ان احنا ما نقدرش نستغنى عنه على قد ما هو بيخدمنا جميعا. انما موضوع ان احنا نطور ده هيبقى افضل، انما نستغنى عنه دي هتبقى حته صعوبه. هو يعتبر نسيج ماسك فينا جميعا، احنا اتربينا جواه وكنا بنروح مدارسنا وكلياتنا واحنا جواه. فطبعا ده يعتبر جزء كبير من المدينه وبيخدم منطقه كبيره من المدينه. اما بيخدم 10 11 كيلو، طبعا دي مسافه كبيره مش صغيره. متعود عليه دايما ان انا باجي هنا في يوم جمعه انا واخويا نقضي يوم جميل في اسكندريه. واهم حاجه بنحرص عليها ان احنا نلف شوارع اسكندريه. ما بنلاقيش اجمل من الترام بتاع اسكندريه، لانه بيذكرنا بالترام بتاعنا في القاهره. فبناخد الرحله بتاعت الترام، هيودينا فين احنا ما نعرفش. الترام معايا من الستينات، فكنا بنجد متعه في ان احنا نتشعبط فيه. برضه بصمم اقول اتشعبط لان ما كناش بندفع فلوس. التذكره كانت حوالي نص قرش، بس في الوقت دوت انا طالب في ابتدائي فما عنديش نص قرش. فكنا بنتشعبط في الترام انا وبعض الاصدقاء. يعني اول محافظه انا فاكر ان انا رحتها كانت اسكندريه. اول مره جيت ركبت ترام اللي هو كان بيودي ميدان الرصافه. انا فاكر لسه المكان، ميدان الرصافه اللي في محرم بيه. فلفيت في ميدان الرصافه شويه وبعد كده خدت الترام ورجعت تاني على محطه مصر. يعني هو بطيء، بس انا عايز بطيء عشان الاماكن تثبت اكتر في دماغي، او اشوف الاماكن بتفاصيل اكتر، اشوف الاشخاص بتفاصيل اكتر. محصل في ترماي الرمل، شغال في ترماي من 17/7/2000، والحمد لله انا من ابناء العاملين بالهيئه. والدي كان سواق وطلع مراقب كبير مراقبين. انا زي ما بيقولوا البيت جنب الجامع. انا ساكن في سفر على الترماي، ابص من الشباك الاقي الترماي رايحه جايه قدام مني من وانا عندي 6 سنين، لحد ما ربنا كرمني واشتغلت فيها. والله في الترماي القديمه ديت السياحي 601
بنحاول على قد ما نقدر ما بنخليش حد يزعل مننا. اللي معاه بيركب واللي معهوش بيركب واللي على الله بيركب واللي رايح شغله بيركب. فالحمد لله يعني علاقاتنا حلوه مع الناس. في الاول انا كنت شاب صغير بقى بسن 20 سنه و22 سنه، ما كنتش بستحمل بصراحه الركاب ومنادة الركاب ومزاوله الركاب فلحد ما ربنا سهل لنا الحال كده، والحمد لله وقت 20 سنه فيها وبنستحمله طوب الارض اهو الحمد لله. ركابها معروف، غير الاتوبيس غير الميني باص غير انا في ساعات مثلا اخش مثلا محطه الابراهيميه مثلا الساعه 7 الصبح، عارف مين اللي بيركب معايا الابراهيميه الساعه 7 الصبح رايح الشغل. تيجي مثلا من الشغل الساعه 3 دخلت مثلا سيدي جابر، عارف مثلا مين اللي بيركب من سيدي جابر. 3/4 الركاب اللي رايحه في الترماي وجايه هم رايحين وجايين معانا، يعني يعتبر بصفه مستديمه. مثلا العيد الكبير او العيد الصغير اروح نازل جايب الشاي بلبن والكحك والقرص والبقسماط والبيديفور وانا وزمايلي كلهم في الترماي. بركب الترام من وقت ما اتولدت تقريبا. اصل حظي خلاني اطلع الاقي شباك اوضتي بيطل عليها، كل مشاويري انا واهلي بقيت بيها. بابا وماما زمان كانوا يوصلوني المدرسه بالترام، انا فاكره كان تقريبا محطتين من عند البيت وكنا بنوصل. لما كبرت بقى ودخلت اعدادي بقيت اركبها لوحدي، وبعد كده ثانوي ودينا اهو في الكليه وبرضه رايحه جايه بيها. من غير ما احس لقيت كل ذكرياتي ارتبطت بالترام. اول يوم مدرسه، اول درس اروحه لوحدي، اول سنه كليه، حتى اول مره افتح فيها قلبي لماما كانت هنا. كنت هربانه من اخواتي في البيت، كنتش عايزه حد يسمعني وانا بحكي لها. نزلنا فقالت لي يلا بينا نركب الترام ونلف بيها شويه، وقعدت احكي لها على كل اللي جوايا. مبستمتعش بالسكه غير وانا بص من شباكها واحط الهاند فري في ودني واسمع اغاني. ما لاقيش ترام صعبه قوي دي، هحس وقتها اني من غير ذكريات، كأن كل السنين اللي فاتت عدت كده من غير ما تسيبلي حاجه واحده عايشه عليها. بصراحه اسكندريه ما تنفعش من غير ترام.